الصراحة لبنى ابيضار بقيتي فيا بزاف، حيت بغيت من عينيك. الحدود الساعة فاش ضربوك لعينك كنت متضامن معاك وبقيتي فيا، ولكن باش تخرجوا تقول لهم عاطيكم 48 ساعة خاص يا بن كيران يا محمد السادس يستقبلني. Non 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 non. انا نقول لك واحد القضية، تعاسيري من غدا دير الوراق وال passeport ودير اللجوء السياسي لفرنسا، حيت والله ما غيستقبلوك. سير خليو حنا على القضية ديال الصحراء قداش، ونخليو على القضية ديال الاحتجاج ديال طنجه، ونسناو الملك ينوض يخطب ويقول لهم سمحوا لي سوف الغي الزيارة الرسمية لمدينة العيون، وذلك من اجل النظر في القضية الانسانة الفاضلة الطاهرة العفيفة الشريفة لاله لبنى ابيضار. الله يخليك بالخلا وشغلك فيك. الصراحة انا كنلوم هذاك اللي ضربك لعينك، والله الا كنلومو. كان اللي يضرب لك عينيك بجوج يقفلهم لك باش يلا ديري طلب المقابلة لاوباما ديك الساعة. كنت قسيف العياذ بالله. يخ.